هتفضل مختلف يا برج الدلو في شهر مايو 2026 ولا هتقرب أكتر علشان الناس اللي حواليك تفهمك؟ أفكار كتير بتدور في دماغك في شهر مايو يا برج الدلو ومش عارف ترتبها، أفكار كتير ومش عارف تبدأ منين وتودي الأفكار دي كلها فين. أحب أقولك إن الأفكار لوحدها من غير تنفيذ ملهاش أي قيمة، لازم تتحرك ولازم تشتغل عليها وتركز وتحدد هدفك كويس. مشروب الليمون أو الليمون بيساعدك جدا إنك أنت تركز وبيهدي التوتر ده وبيخليك تقدر تختار كويس في شهر مايو 2026. أما الحجر اللي بيدعم طاقتك وبيساعدك إنك تتخلص من التوتر ده وبيخلصك من الطاقات السلبية في شهر مايو فهو حجر الأماتيست. خليك دايما قريب من برج الجوزاء وبرج الميزان لأنهم بيدعموا طاقتك كويس جدا وبيكونوا أكتر أبراج بتفهمك. مزاجك طول الشهر بيكون قلق وبيكون متحمس جدا لتنفيذ أفكار جديدة. اللي هيحصل معاك هيكون أكبر حاجة بتحصل هي بداية جديدة. في قرار مهم هتحتاج تاخده يوم 19 مايو. أما على الصعيد العاطفي عندك تحرر من علاقة يوم 8 مايو. مش شرط تكون علاقة عاطفية، ممكن تكون علاقة صداقة أو أي حاجة من النوع ده بتتخلص منها وبتحررك ذهنيا. بحذرك من يوم 13 مايو بلاش تسرع. أكتر يوم حظ ليك يوم 19 مايو. لو عايز تقدم على حاجة قدم عليها يوم 18 مايو، ولو هتبدأ حاجة جديدة ابدأها يوم 22 مايو. أكتر حاجة حلوة ممكن تحصل لك ما بين يوم 19 ل 22 مايو وبتكون فرصة جديدة حلوة بتقدر تعوضك عن كل اللي فات يا برج الدلو. شكرا حبايب قلبي برج الدلو ونورتوني.